السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ معكم محمود 99. رجعت لكم مقطع جديد. مقطع اليوم مثل ما راح تشوفون قدامكم اللعبة التي نزلت عنها مقطع واحد، كلاش رويال. طبعا شباب السحب الأسطوري أسبوعين مدري 3 أسابيع سحبت على القناة، وشوي هذه الظروف وهاي شوية يعني قعدت بالبيت هاي. شباب اليوم نرجع معاكم في مقطع جديد من كلاش رويال. قبل لا نبلش المقطع نطلق جيم ونفتح الصندوق، لا تنسى تضغط لايك، زر احمر اسمه اشتراك اضغط عليه، وفعل زر الجرس توصلك الجديد عني. يلا ما قاعد تشوفون كوسي او شنو شباب؟ مدري وين ده. ايه نعم، شوفوا باقي شباب باقي مدري كذا. المهم 30 حتى نوصل مسرح بيكا. هذا الشباب يعني انا بعمر وحياتهم ما واصل. كنت العبها انا بس ما منزل القناة. يعني شباب انا كنت العب اللعبة بشكل انفجاري، كنا ب800 كنا مدري وين. بس المهم انا وياكم هسه الصندوق ذهب حلو، ما استعمل طاقة قمص. شنو قاعد استعمله؟ ما استعمل برا عملاقة، ما استعمله. مثل ما قاعد تشوفون تشكيلتنا الواقع على نفسها. جبت هذا الأسطورة الكبير الوحش يدمر لك جيشين، وجبت ما جبت شي. شوف والله شنو هنا اكو، اذا اكو شي اشتري. دخلت 250 كان مفتح صناديق منها للصبح. يلا شباب نشوف الكلان. طبعا ضميت الكلان ما اريد والكير هاي ناخذها، لا اريد. يلا شباب نبدا الجيم ان شاء الله نفوز. خاف يخسرونا ونوف نشك حبيبي والله. لا شي مسرح تعال حبيبي والله. مسرح بيك ما وصلت لونه ترى. والله ما درت. لا تهتم بي. ضربونا ضرب. تعرفتوا شوية طبعا شباب صدقكم شغل وياي. لو والله قوية صراحة، قوية من أقوى الأقوياء. هذا شباب يفجرون الدنيا. لا هنا مشكلة. قاعد جمع الطرفين تايتن بتوعد RPG. هاي RPG زين. شباب هاي مالكم شغل الصوت يعني بالبيت. طبعا شباب هاي حكيتولي ما حكيتولي، بس راح انزل عن فورتنايت قريبا. تعال والله تعال. والله شباب نحن في خطر. يعني اذا هسي شوف غضبنا لهم برميل من جد الشايب. لا ما حسبت حساب. كفو هسه نروح حبيبي والله. خليه يتقدم بعد ما نشغل بيهم. يا اخي ليه يصير لك يصير في 3؟ حلو صار لك يصير في 3 مدري في 2. المهم يصير في 3 مدري في 2. حبيبي والله. واحنا من ذي. لو الهجمة ولك هجمة مرتدة. هذول حبيبي والله. فجروا. روح كلكم روح شيل قلع. كلكم روح شيل قلع كلكم. لا عرفت خطتي. رجومه. لا والله زين.
روح كلكم، روح كلكم، روحوا. روح كف كف جلده، كلكم جلد. روح. الهوك رايدر، الهوك رايدر حبيبي والله. بطيخي. كل شي ينزل، كل شي ينزل، اهم شي نقتله. قتلوه، قتلوه. كفو والله كفو. شو تذكرون كنا نخسر؟ اساطير والله، اساطير والله، اساطير. لا، وصلنا المسرح بيك يا شباب. مسرح بيك. والله وصلنا المسرح بيك. طبعا شباب هاي تقييم. وصلنا المسرح بيك. اوه شباب، مسرح بيك ربطونا بيه اساطير، اعتقد صناديق مال اساطير. ربطونا بيه سم مو مقسم ولا مرة. الله الله الله. حلو. ورد بطاقة زينة. حاجة المليون. ادي ادي. هوك رايدر تطورها تطورها. حلو. الجولم. حلو حلو. شباب الجولم يعني 8 كثير، ما قاعد استخدمه هواي بالهجمات. بطيء بس هو يتحول 2 اذا هجمته. والبطاقة بعد ما حد يستخدمها، ما تفيد. والبطاقة هم عندي بس. شباب المشكلة من ندبها يعني يعني من يفجرون هاي البرميل المويلة يطلع بس واحد، بس هاي يطلع 3 فرق. شوف والله طلنا بعد واحد على الأقل. صناديق نفتح. يلا أول مباراة بمسرح بيك. نبين مباراة. جمع كثير. 9 روح. نزل حبيب والله، ونزل حبيب والله. اوه لا لا لا، ما حسبت حسابه والله، ما حسبت حسابي. عاد يهجمون ويهجمون ونجيهم هذا. روحوا عليهم. لا والله ما يفيدون. ما فادوا. صراحة راح اخسر. انا من نفسي راح اخسر. بسرعة فارس. لا. كل ما هاجم اول احسن لي. الحين عبالك اسمي الهوك رايدر. تعال كلان الله يبلك الحشيد. يلا عليهم. زينين بعد. تاني نجمع كثير. اشوى. جمع. حلو. يلا لعبوا بهم لعب. حبيبي والله. بس يسوي نزي. عقل اسطورة. اركض لهم روح. كفو. شيل. هلا روح. هجوم كلكم هجوم. وانا ابين. شيلهم. كتل للصبح. كرة نارية. بس انا هجم الجولم. لا جولم وياي. والله اخذ الكلان. هادشي. الجولم روح. ليش تضربون بي ها؟ ما تستحي، ما تخجل. لا هجم. بسرعة جولم ضربة واحدة. كفو جولم. هالجيم كله ما نزلنا الجولم تو ولا نزلنا. شوف بطيء تحركاته بطيئة شوية. شباب
هذا ما نزل الجولم مال، يعني مو مثل ذاك الفارس. هذا وين الفارس؟ أمير الفارس. المهم يجي يطق، يعني يطق ويروح يهجم. بس الهوج رايدر هو والجولم لا، بس هجوم. هذا شباب آخر جيم إن شاء الله فوز بيه شباب. يعني قاعد أدور تصميم، إن شاء الله راح أنزل لكم مقطع جديد ماينكرافت. البيت راح تفوتون بيه. بس شباب ماينكرافت راح أمسحها، راح أنزل لكم ماينكرافت بالحاسوب، لأن ما تفيد بعد بالتلفون. إن شاء الله قريبا، ما فورتنايت قريبا. يلا الجيم الأخير، جيم الفوز. كل 6 وانا 4، ليش؟ ضرب منا. حطلك جيش من وراك. كفو ربي كفو. مشكلة ما يروح الفوق. هي والله دا أخذوا الكلان، والله لا ما أخذوه، حرام. لا ما حسبت حسابي. هجوم حبيبي والله. كتلو. أخذوا الكلان أعتقد، والله أخذوا الكلان. لا. الأمير وياهم. شنو فرط هذا؟ أنا عنك كلانك بيجي. كفو والله ذيب. حلو. وش يسوون التمام؟ تبي لهم من ذولي دجاج أقوياء، دائما بالأخير لحظات ياخذون الكلان وخسروني. والله ما أقوى. حبيبي والله. تجوم دج كوكو شق. ضربة هذا كافي. هسه نزل الجولم حبيبي والله. يا جيش سكيلتون حلو. لو رايدر الروح كلها لو منزلها كلها روح. كلكم روح. السكيلتون روح. هجمة مرتدة ننزل عليه. كلكم. شبابكم شفتوا ذاك المقطع؟ خسرنا بيه 3 خسارات حتى، لا فوز اعتقد خسارتين. بس المقطع شق هوش. الله الفوز الأسطوري شباب. هنا انتهت حلقتنا هذا اليوم. راح ألعب هاي أدي. لا والله ما أدي. أدي منهم ذولي، بس ما أدري شنو قواتهم بالزغاغة. راح نطلع شباب، شوف قواتهم والله زينة ما زينة. شوفوا يزون 6 أكثر، يعني مستوى 9 أول ما يجيني. حلو. ذولي والله ذولي 6. ذولي شكت والله. عطهم السون. بس 3.